مرحبا بكم في هذا الموعد المباشر من برنامج المجلة الصحية. أكثر وزارة توجدت عليها وزراء في وقت قصير، تقريبا 8 وزراء صحة كانوا موجودين على وزارة الصحة منذ سنة 2011. المشاكل هي نفسها تتعاود وتطرح على طاولة الاستراتيجيات اللي يضعها كل وزير حتى يحاول يحل ويتدخل في حل معضلة الأطباء الاختصاص بالجهات، معضلة هجرة الكفاءات الطبية التونسية خارج حدود الوطن، لأنه اليوم المستشفيات والإطار الطبي والشبه الطبي يتألم من الوضع اللي تعيش فيه المستشفيات الجامعية. أيضا كذلك العديد من المشاكل اللي تهم الحوكمة الرشيدة وكذلك معالجة الفساد أيضا هي مطروحة وموجودة في نقاط كبيرة في استراتيجيات كل وزير يكون موجود على هذه الوزارة، وزارة الصحة. المشاكل متشعبة وعديدة، حلولها تمشي ببطء ما نشوفوهاش لأنه الوزراء اللي تعاقبوا عليها ما فاتوش تقريبا سنة. اليوم بحذانا وزير الصحة السيد عماد الحمامي اللي هو ثامن وزير على وزارة الصحة، حتى نتحدث معه على أهم الإشكاليات وخاصة التحديات اللي موجودة واللي تطرح ككل مرة، ونحن ككل مرة بعد فترة معينة من تولي وزير الصحة هذه الحقيبة نتحدث معه حتى نفهم معه ما هي ربما الحلول الاستعجالية اللي تتطلبها هذه الوزارة وهذا القطاع لتطويره وتحسينه، ما هي الحلول المتوسطة وعلى المدى البعيد، هل هنالك استراتيجية واضحة ووضع رؤية لهذا القطاع والنهوض به خاصة ومعالجته من الآلام اللي قاسي فيها. بإمكانكم التواصل معنا عن طريق البريد الإلكتروني عنوانه santé@tunisiatv.tn وعن طريق رقم الهاتف مباشرة للتواصل 71 800 814. نبدأ بتقديم ضيفي اللي حاضر معنا. مرحبا بك سيدي الوزير، وزير الصحة السيد عماد الحمامي. مش سهلة، وزارة صعيبة، ماهيش سهلة. إذا كان نشوفوا أكثر وزارة تعداو عليها وزراء صحة في وقت وجيز، في 7 سنين 8 وزراء. قبل ما نتحدث في هذه المشاكل ونتحدث ربما أيضا في القرارات الوزارية اللي تهم الجهات وتهم طب الاختصاص، وكل وزير عنده نظرته واستراتيجيته لذلك وربما رؤيته في حلول هذه المشاكل، وفي النهاية هو حل للمواطن في نهاية الأمر. قبل ذلك هو حدث موجود لليوم منذ 6 فيفري، في بالنا الإضراب باش يقص بالنسبة للمقيمين والأطباء الطلبة والأطباء الشبان في المساحات العمومية. يتواصل الإضراب منذ يوم 6 فيفري إلى غاية اليوم، تواصل هذا الإضراب ومازال باش يتواصل. على طاولة الحوار كل مرة يقع العمل على هذا الموضوع، موضوع الوضعية متاع هؤلاء الأطباء، يقريوا يتكونوا في نفس الوقت هما أيضا يشتغلوا. معناها يقول قائل اللي يقري يخلص على وزارة التعليم العالي بما أنه أستاذ يقري، ويخلص على وزارة الصحة بما أنه يشتغل. لكن المنظومة والقانون القديم من السبعينيات يقول أنه هذاك هو وضعهم، يخلصوا على وزارة واحدة اللي هي وزارة الصحة. ما الجديد في هذا الموضوع؟ شكرا على الاستضافة. مرحبا بك. وعلى البرنامج اللي يخدم كثيرا التثقيف الصحي في تونس، وقاعد يساهم مع وزارة الصحة ومع الحكومة وكل الجهات ذات الصلة في أنه واقع الصحة في تونس يكون أفضل. شكر لك شخصي الوطنية الأولى على هذا البرنامج. مرحبا بك، وهذا واجبنا، هذا service لازم يكون موجود خاصة للمواطن. نعم. الإضراب الحقيقة أنا صرحت في السابق اللي مبالغ فيه، إضراب 3 أيام. طبعا إذا كان يزيد على 3 أيام التصريح هو نفسه، ما فماش مبرر لهذا. ولكن احنا كوزارة وكحكومة نحترموا معناها القرار اللي تاخذوه منظمة الأطباء الشبان، رغم أنه الإضراب نتاع اليوم ما فماش برقية جات في الآجال، إذا ممكن نتحدثوا حتى على القانونية نتاع الإضراب. الإضراب نتاع 3 أيام جات برقية إضراب في وقتها، وإحنا في الواقع أنا تسلمت الوزارة في 25 نوفمبر، ولكن من 15 ديسمبر وإحنا في مفاوضات معهم، عندهم تقريبا 5 نقاط، وفما استجابة منذ الجلسة الأولى لنقطة، واشتغلنا على النقاط الأخرى، وموضوع القانون الأساسي هو نفسه. تقريبا أسبوع قبل 6 فبراير اتفقنا على أنه يعطيونا رأيهم، لأنه إلى ذلك الوقت مشروع القانون الأساسي النص المقترح عند المنظمة نتاع الأطباء الشبان، وهما مازالوا ما وفاوش الوزارة بوجهة النظر نتاعهم بغاية أن احنا نحيلوها على رئاسة الحكومة المصادقة عليها. فهما قرروا الإضراب نهار 6 و7 و8، أي نهار السبت، نهار السبت إذن 4 فيفري، نهار اللي قرروا الإضراب وقتها هما مازال ما عطوناش ال feedback نتاعهم par rapport للقانون الاساسي. واليوم هل هو موجود؟ جابوه le 5 فيفري، سلموه الوزارة، ومن غدوه صبحوا مقربين. احنا كما قلت لك في تونس الجديدة سنبقي باستمرار، لانه الدستور اقر هذا على حق الاضراب وحق التنظم النقابي، ولكن فما طقوس سيكون من المفيد أن نحترموها لأن قاعدين نبنيو. يعني أنت ترى مواصلة الإضراب معناها أنا حبيت نعلق حتى على الإضراب نتاع 6 فيفري. معناها احنا يطالبوا بقانون أساسي اللي وجهة النظر نتاعهم جابوها لنا نهار 5 فيفري. اما يقولوا انه القانون هذا خرج من وزارة الصحة، لكن ما يقعش تطبيقه لا خرج من وزارة الصحة. تعرفوا كيفاش تشتغل معناها الدولة، لأن تعطل في الوظيفة العمومية. لا finalement جاء من الوظيفة العمومية، صحيح هو مشكل عنده سنوات، ولكن اللي نتحدثوا عليه يعني أيام الإضراب، لأنه احنا من 15 ديسمبر والموضوع هذا نتبعوا فيه. الأسبوع اللي سبق الإضراب، وقت اللي جاتنا برقية الإضراب، وقتها déjà رجعت لنا رئاسة الحكومة. كي نقولوا رئاسة الحكومة يعني المحكمة الإدارية عطت رايها، الوظيفة العمومية عطت رايها، وزارة المالية عطت رايها. On a remis معناها الملاحظات هذوكم لمنظمة الأطباء الشباب باش هما يرجعونا وجهة النظر نتاعهم. شيء هذا ما تم كان نهار 5 فيفري. يعني وزارة الصحة عندما مش تشتغل على المشروع هذا، هما بيدهم في إعلان إضراب نتاع 3 أيام قالوا نطالبوا باش في ظرف شهر يقع إصدار القانون الأساسي. الشهر من 6 فيفري، إذا لواه الإضراب نهار 10 فيفري اليوم. ومع ذلك كما قلت احنا اليوم 9 فيفري. 9 فيفري، نقصة 9 فيفري، لواه الإضراب نهار 9 فيفري. هل كان فما رد من الوزارة؟ هل كان فما تعامل معهم؟ لا، الحوار ما انقطعش أبداً. الأطراف الكل موجودة على طاولة الحوار؟ احنا الوزارة ومصالحها ما قطعناش الحوار مع منظمة الأطباء الشبان، والعلاقة جيدة إلى الآن، ونحترموهم كأشخاص وكمنظمة، ومازال الحوار مش يتواصل وتو نوصلوا الحل. ما ريناش من الفائدة وعلى كل حال الإضراب. حتى الإضراب نفسه معناها رينا كيفاش وقع تعطل في الهياكل الصحية العمومية، ورينا عديد الحالات الإنسانية الغير مقبولة، رغم أنهم هما معناها مشكورين، فما بعض معناها نقولوا احنا المصالح والخدمات كل ما هو استعجالي والانعاش ما وقفتش، ولكن مع ذلك لا ولكن مع ذلك راهو معناها الاطباء الداخليين والمقيمين معناها على عاتقهم عديد الخدمات الصحية حتى العادية. بالفعل هو المستشفيات والصحة العمومية واقفة عليهم. Et donc وقت اللي يضربوا هما 3 ايام انا يظهر لي الاضراب شنو الغاية نتاعو؟ ما هو الغاية نتاعو انك توصل رسالة، الغاية نتاعو انه تصير réaction من الطرف المقابل. رسالة وصلت، رسالة وصلت من قبل لا يبدا الاضراب، وال réaction انطلقت من قبل لا يبدا الاضراب، وبالتالي انا من موقعي ادعوهم الى استئناف العمل نتاعهم، ومش تقعد باستمرار وزارة الصحة والحكومة تحترم رأيهم وكل الأشكال متاع التحركات اللي تاخذوها. مهم ياسر أن نراعيو المصلحة متاع المريض والمصلحة متاع المواطن ومصلحة السير العادي للهيكل الصحي. نعرف أنا لكن هو مشكلتهم في الحوار، هو الحوار هل هو حوار معناها باش يكون فما حقيقي، وحوار معناها هو مش راضيين، حوار حقيقي ومتواصل وجدي، الأطراف الكل مشاركة فيه. نعم في أعلى مستوى. أنا نفسي معناها عديد الجلسات جلست معاهم ومصالح الوزارة وهما يعرفوا الشيء هذا، وبإمكانكم تسألوهم، ومتأكد أنه الإجابة نتاعهم مش تكون بالإيجاب. القرارات الآن يعطيه وقت للوزارة. باش المسائل هذه نتقدموا فيها. باهي، عندك شي فكرة على الحلول اللي تنجم تصير؟ الحلول من حقهم باش يكون عندهم قانون اساسي، وحنا on travaille sur ça، ما حتى من غير اضراب، وهما عاينوا الشيء هذا وقاعدين يشوفوا كيفاش باش يكون. احنا قاعدين نشتغلوا، قاعدين تشتغلوا على ذلك. فما نشتغلوا، وانا تعهدت même si الموضوع هذايا ما تمش في الاشهر وربما في السنوات الفارطه، انا تعهدت باش معناها الشيء هذا يتم في اجال قريبه، وسيد رئيس الحكومة متاكد انه المسالة دي مش يعاون فيها ومش يقع الاستجابة المطلب هذايا، لانه ببساطة هو حق مشروع. يعني احنا ماناش باش نعطيهم هديه ولا ماناش مش نستجيبوا الحاجة غير مشروعه. معناها هل فما حقيقة لمراجعه معناها القانون الاساسي؟ طبعا هما يعرفوا الشيء هذا. هل في امكان نجموا نشوفوا مثال نتاع المغرب يطبق على تونس، انهم شهرية تجيهم من وزارة التعليم العالي وشهريه تجيهم من وزارة الصحة؟ مش بالضروره. هو exemple qui a réussi، معناها نجح في المغرب. احنا منفتحين على كل هذا، ربما في ال réforme بمناسبة الاصلاح احنا قاعدين نفكروا في هذه مسالة ال cotutelle، وهذا اشكال مطروح حتى بالنسبة للاساتذه الجامعيين الاستشفائيين هم انفسهم، معناها الساعات اللي يشتغلوا فيها تتعلق بالتعليم العالي ما فماش خلاص عليها. وهذا معناها نقولوا احنا ما عادش مقبول. ما يجيش، مش نتاع وقت توا، كان في السبعينات. خاصة امام تحديات كبيرة نتاع معناها هجرة الكفاءات نتاعنا، وعندنا حلول اخرى تعملت كما معناها كيما l'APC، معناها تعملوا حلول l'activité complémentaire privée. اي، معناها l'APC والا معناها مثلا ال garde اللي تعملت motivation متعلقه بالجهات ذات الاولويه. هذه بكلها صيغ تعملت بغاية انه الخدمات الصحية تكون افضل، بغاية تعميم الخدمات الصحية ايضا، وبغايه ان المؤسسة العمومية ما تخسرش معناها نقولوا احنا الوجهة نتاعها. كذلك تعاملت entre autres pour améliorer les conditions نتاع. هي ما هما يحسوها ماهيش حلول جذريه، معناها كاين حلول كانه جرح ونكمدوا فيه. احنا الان الاصلاح مشروع الاصلاح هو في نقولوا احنا في اللمسات الاخيرة نتاعو، ومن حق الاطباء الشبان باش يكونوا مشاركين فيه وباش يعطيوا رايهم فيه، حاجة اللي تحرموا منها في السابق، وشيء هذا احنا اتفقنا عليه. On va le mettre en application، والسادة العمداء متقابلين الشيء هذا ومتفاهمين فيه، وكل معناها المنظومة نتاع الاصلاح مش يشاركوا فيها، ومش يكون من ضمنها ما يتعلق ببرنامج معناها الطب العائلي كذلك. ça va être معناها parmi les questions qui vont être débattues، والكلمة نتاعهم مش تكون مسموعه. طب العائلة اللي هو اختصاص. اللي هو الان ولا اختصاص. هي ما مازال ما في حد شيء. bien sûr، هذوما من الحاجات. معناها يقراوا مش عارفين مستقبلهم شنو هي، طب الاختصاص شنو، وين باش يتحط بين ظفرين. مستقبلهم جيد، وفي تونس ما فما كان الحاجة الباهيه، واحنا الطب العائلي كاختصاص هذا مطلوب باش نشتغلوا عليه في تونس، بغاية انه يكون معناها يكون فما اهتمام اكثر وافضل بالعائلة ونقولوا احنا بالخارطه الصحية بشكل عام. هذه بكل نقاط مش نشتغل عليها، وموضوع نقولوا احنا l'outil والا المدخول نتاع الاطباء بحسب الدرجات نتاعهم. احنا تعرفوا على مستوى حكومة الوحدة الوطنية عندنا ايضا من ضمن الاصلاحات الكبرى اصلاح معناها اللي يتعلق بالوظيفة العموميه، ومن بين الفل ما ما تت من بين ما تشملوا الفلسفة نتاع هذا الاصلاح الوظيفة العمومية العليا، donc les seniors بصفة عامة و les compétences pointues و les experts، مش يكون فما درجه نتاع تاجير اللي فيها معناها منافسه حتى les instances internationales و les secteurs privés، وايضا par rapport للشيء الموجود في الخارج. وقتاش؟ هذايا بالنسبة لبرنامج حكومة الوحدة الوطنية في افق 2020، يعني نتحدثوا على انه الاصلاحات هذه يقع الاتفاق عليها courant 2018 وتدخل en vigueur ان شاء الله ابتداء من جانفي 2019. اذا رسالتك للاطباء الشبان والاطباء المقيمين اللي هما في اضراب قبل ما نمشيو للاستراتيجية والعمل على طبعا التوانسة الكل يتمناوا، وانا واحد منهم. ومن موقعي زاد كوزير صحة أنه غدوة السبت يستأنفوا العمل نتاعهم، والمسألة دي الحوار ما عمره ما انقطع ومش مش ينقطع. والموضوع القانون، موضوع الإصلاح، احنا الأسبوع القادم فما جلسة هما مستدعين ليها، مش نستدعاوهم ليها. وبالنسبة للقانون الأساسي بالتعاون مع رئاسة الحكومة إن شاء الله في غضون شهر، نتحدثوا على شهرين على أقصى تقدير، يكون خرج القانون الأساسي. وكل المطالب اللي قدموها احنا انطلقنا في الاشتغال عليها منذ 15 ديسمبر، وفما معناها تجاوب كبير من رئاسة الحكومة وماشيين في اتجاه الاستجابة لها. أنا معناها والتوانسة الكل نحبوا غدوة إن شاء الله نشوفوا اللي معناها les internes et les résidents، نحبوهم غدوة يكونوا au poste كما تعودوا باستمرار في خدمة التونسيين وفي خدمة معناها le bien-être نتاع التونسيين. واضح. إذا نمر إلى هذا التقرير. تقريبا عندك 3 شهور وشوية من اللي معناها تقلدت هذه المسؤولية، مسؤولية وزارة الصحة. فكرة عن ما يترقبك وما عملته شوية، وما هي التحديات اللي موضوع اليوم على طاولة مكتبك في الوزارة. نشوفوا هذا التقرير ثم نعود. بميزانية تفوق 1875 مليون دينار لفائدة وزارة الصحة لسنة 2018، والتي تتوزع حسب نفقات التصرف ونفقات التنمية، تنطلق وزارة الصحة في إنجاز العديد من المشاريع الصحية داخل الجهات خاصة. فقد كثف وزير الصحة السيد عماد الحمامي ومنذ توليه مقاليد الوزارة في إجراء العديد من اللقاءات وتوقيع العديد من الاتفاقيات داخليا وخارجيا لمزيد النهوض بهذا القطاع. داخليا قام بالعديد من الزيارات الميدانية لعدد من ولايات الجمهورية للوقوف على المشاكل والإنجازات في قطاع الصحة، خاصة الجهات ذات الأولوية، وإلى الخط الأول للصحة الأساسية أو له اهتماما أكثر مثل المستوصفات ومجامع الصحة الأساسية والمراكز الوسيطة التي سيتم دعمها بطب الاختصاص والتجهيزات. أما عن الاتفاقيات الأجنبية فقد تم عقد العديد من الصفقات لفائدة القطاع، مثل الاتفاق مع الصندوق الكويتي للتنمية الاقتصادية العربية، ومع البنك الإسلامي للتنمية، ومع الوكالة التركية للتنمية، ومع منظمة الصحة العالمية وغيرها من الاتفاقيات لمزيد تطوير قطاع الصحة في تونس، سواء بقروض ميسرة أو هبات. ولكن أمام وزير الصحة عدة إشكاليات يعاني منها القطاع الصحي ويتطلب تفعيلا دقيقا للاستراتيجيات المعتمدة، فلقاؤه بأعضاء النقابة الأساسية لوزارة الصحة خصص لتدارس عديد المسائل المطروحة والمتمثلة بالخصوص في دعم الآليات الكفيلة بمقاومة الفساد وتفعيل عدد من النقاط الواردة في الاتفاقيات السابقة، ومن بينها التكوين المستمر والنهوض بالعمل الاجتماعي والترقيات. أما الإشكالية الموالية فتتعلق خاصة بمديونية الهياكل الصحية وبالنقص في التجهيزات وتخفيف الضغط على بعض المؤسسات الصحية العمومية بالجهات، إضافة إلى فتح باب الانتدابات لسد الشغورات في المستشفيات العمومية التي تشكو نقصا في التمتع بالخدمات الصحية لنقص أطباء الاختصاص. ثم إشكالية ظاهرة بيع الأدوية والمواد الصيدلية بصفة عشوائية وما لذلك من خطورة على صحة المواطن، وإلى الوضعية الصعبة لأقسام الاستعجال والتوليد في عدد من المستشفيات. أما الإشكال الأبرز فمكافحة الفساد وجعل حوكمة القطاع من أولويات عمل الوزارة في الفترة المقبلة. كل هذه الإشكاليات يجب حلها، فمنها المستعجلة والتي لا تتطلب تأخيرا، ومنها في القريب غير العاجل بميزانية قد لا تفي بالغرض في ظل العديد من العراقيل والصعوبات، إضافة إلى القرار المتخذ بخصوص المعطلين على العمل والذين سيتمتعون بالعلاج المجاني وبميزانية سنوية تقدر ب500,000 دينار. والسؤال المطروح: كيف سيتمتعون بهذه الخدمة أو الطريقة التي ستنتهجها الوزارة لتمكينهم من العلاج المجاني وهو حق يكفله لهم الدستور؟ أسئلة تتطلب أجوبة دقيقة، خاصة أن ما نتحدث عنه هو صحة المواطن. إذا سيد الوزير، قبل ما نتحدث ربما في الاستراتيجية اللي ككل وزير يضعها حتى يشتغل عليها مع الأطراف الموجودة في وزارة الصحة، ونمنوا بالتواصل الإدارة وتواصل الدولة في ذلك. نعرفوا اللي فما وزارة تحدثت وعملت بعض البرامج وبدات فيها اللي عملوه هما معناها استعجاليا وجات في فترتهم، وفيهم اللي هو على مدى متوسط اللي مازال يتواصل، وفيهم اللي على المدى البعيد. باش نبدا بالحوار المجتمعي للصحة اللي هو بدا في أكتوبر 2012، اشتغلوا عليه ناس ما عندهم حتى علاقة بالسياسة، بل هما خبراء مختصين في مجتمع مدني، وخاصة وجود المواطن، وبطبيعة فيهم الخبراء فيما يخص الصحة والطب ومعناها ما يهم قطاع الصحة بصفة عامة. أيضا كان موجود فيه بعض المنظمات، وربما اليوم هما يمولوه كما الاتحاد الأوروبي وأيضا منظمة الصحة العالمية. المرحلة الأولى نتاعو فيه عدة مراحل. المرحلة الأولى نتاعو فات في سبتمبر 2014 بالكتاب الأبيض اللي فيه توصيات. التوصيات هذه في جوية 2017 بدأ العمل على المرحلة الثانية اللي هي بداية ربما العمل مع الفرق اللي تشتغل على الأهداف اللي هي عدة متعددة والتوصيات كما قلت اللي ذكرها الكتاب الأبيض. المرحلة الأولى هي كانت مرحلة تقييم، تشخيص، عفوا، تشخيص للوضع الصحي بصفة عامة، اللي كما قلت كل مرة نعاودوا نكرروا راهو il souffre، عنده وجيعة في الأطباء الاختصاص، عنده وجيعة في معناها الإطار الطبي، وجيعة في معناها التقنيات الحديثة وفي الإمكانيات اللي موجودة في المستشفيات وتعزيزها بآلات وب معناها موارد للعلاج، معناها آليات العلاج معناها اللي تكون متوفرة. خدمة الجوار العلاجية هي من التوصيات ولا التوصيات، تأثيرها في معناها في الصحة ومحدودات الصحة، حوكمة المنظومة الصحية كذلك، تمويل القطاع الصحي كيفاش يكون، أيضا تطوير التكنولوجيات الطبية، الصحة الرقمية وتطويرها، هذا كل موجودة. البحث العلمي، عمل إصلاحي فيه تشاور كبير معناها، والمواطن هو في قلب هذا التشاور، ربما هو اللي يحس بالمعاناة اللي قاسي فيها في الجهة اللي هو موجود فيها. هل اليوم فعلا دكتور، عفوا دكتور خاطر la déformation professionnelle de l'émission، سيد الوزير، هل اليوم فما حقيقة تشخيص وعندك فكرة على هذا التشخيص؟ احنا الاسبوع هذا برك يعني قمنا ب يوم كامل معناها كان فيه نقولوا احنا la reprise officielle، خاطر الدخول المرحلة الثانية حيز التنفيذ كانت نهار 18 جويلية 2017. Donc بعد ذلك وقع تحوير وزاري نهار 6 سبتمبر، المرحوم سليم شاكر. جات الفترة اللي فيها معناها بالنيابة سي محمد طرابلسي، ومن بعد خديت أنا le poste نتاع وزير صحة. فيما يخص الحوار المجتمعي أعطيته قيمة واعتبرته من الأشياء الأساسية اللي لازم نواصلوا فيها. خذيت بعين الاعتبار التشخيص اللي عام. وهو كذلك. donc فما la partie société civile، معناها مجتمع مدني. مجتمع مدني، حبيت يكون فما استمرارية. السيدة فايزة الكافي هي رئيسة اللجنة الفنية، donc جددت الثقة فيها وطلبت منها باش تواصل العمل نتاعها. وعندنا وحدة نتاع تصرف في البرنامج هذا كله اللي هي معناها مكلفة بمأمورية في ديوان وزير الصحة. زاد جددت الثقة فيها وطلبت منهم معناها منذ الأسابيع الأولى اللي بديت فيها العمل نتاعي أنهم يواصلوا، ونحبوا باش l'implémentation، معناها التنزيل نتاع مخرجات الحوار المجتمعي، معناها تنطلق على أقصى تقدير في شهر جوان 2018. وكان العمل كذلك احنا donc تعهدوا هما وقتها باش خلال شهر فيفري نعملوا يوم دراسي تحضر فيه الأطراف الكل. حضر إذا ممثل منظمة الصحة العالمية، حضر ممثل الاتحاد الأوروبي، حضر رئيس لجنة الصحة والشؤون الاجتماعية بمجلس نواب الشعب، حضروا les chefs de file نتاع هذوما les groupes techniques. وزدت اكدت لهم التزام الوزارة ودعم الحكومة لهذا العمل، واحنا مواصلين لانه الحوار المجتمعي هذا من النماذج نقولوا احنا نتاع الامتياز اللي موجودة الان في عديد الدول المتقدمة واللي نجحت في وضع منظومة صحية. معناها ناجعة وجيدة. وتونس الحمد لله مشات في الاتجاه هذايا، وقع إطلاق هذا الحوار المجتمعي منذ شهر أكتوبر 2012، تعطل في فترة 2015، من بعد صارت ال reprise كما قلنا. الآن احنا مواصلين فيه ونعتبروه من الأولويات، ومش يكون فيه فايدة كبيرة على قطاع الصحة، ولأنه يتماشى مع الاستراتيجية متاع الوزارة ومع الرؤية اللي متوفرة لدى حكومة الوحدة الوطنية في ال socle social، ال socle social اللي نظموا entre autres مشروع القانون متاع الأمان الاجتماعي اللي الآن عند مجلس النواب، في إذن الرقمنة متاع الخدمات الصحية، فيه الحوكمة ومقاومة الفساد، فيه الاهتمام بالصحة الوقائية، وفيه الاهتمام أيضا بالتجهيزات وبالخدمات، وفيه التكوين والاهتمام برأس المال البشري. كل هذا ما يمكن إلا أن ندعمه وتاخذوه بعين الاعتبار، بما انه يتواصل العمل عليه حتى 2030 معناها. احنا on compte beaucoup donc على معولين على الحوار المجتمعي مش يتواصل على الاقل حتى 2022. اما من هنا ل 2020 مش تعمل حكومة الوحدة الوطنية على تطبيق وتنزيل على الأقل 70 إلى 80% من مخرجات الحوار المجتمعي. سيدي الوزير، الاستراتيجية متاعك فيها حوكمة رشيدة وفيها مكافحة فساد، خلينا نبدأ بهذه. كيفاش في ظل مستشفيات تغفق؟ معناش معناها تغفق، elle souffre، مخنوقة لأنه فيها فلوس قاعدة تدور وماهيش قاعدة تتحصر ولا gestion نتاعها، معناها فما برشا gaspillage في السبيطار. اليوم فما مديونية كبيرة للهياكل الصحيه. اليوم ال pharmacie centrale، الصيدلية المركزيه، ايضا عندكم متخلدات vis-à-vis de la pharmacie centrale. اليوم هجرة الأطباء خارج الحدود الوطن والكفاءات الطبية نتاعنا. اليوم ألمانيا تاخذ في les internes نتاعنا، فرنسا تاخذ في les spécialistes المختصين وتكمل تخدم معاهم وباش يقعدوا عندها ومش باش يرجعوا، والخليج قاعد ياخذ في الزبدة نتاعنا، معناها في ال compétences، معناها عقود معناها ما ينجمش حتى حد يرفضها. فما حس وطني شوية ولا الناس اللي مازالت قاعدة اليوم في المستشفيات هي معناها موجوعه وقاعدة على عجمر، معناها ظروف كل طبيب رئيس قسم يلقى روحه ناقصينه اثنين ولا ثلاثة اطباء. نعطي مثلا مثال قسم الامراض، جراحه العظام بالنسبة لبنزرت، نهار الجمعة خلى عنده أربعة يخدم معاهم مقيمين معاه، يصبح يلقى واحد مشى لألمانيا والآخر مشى للسعودية. فما abandon de poste موجود في هذا الكل. هالاستراتيجيه نتاعك سيد الوزير او الاستراتيجية نتاع حتى الحوار المجتمعي اللي هو باش يتواصل، وربما هذا اساس العمل عليه، ال capital humain اللي باش تشتغلوا عليه اليوم قاعد يهرب خارج فادد من الشيء اللي موجود. اليوم هل نتحدث على اقطاب معناها pôle d'excellence موجودين ولا لا؟ اليوم فما اختصاصات ويقع الاهتمام بها وهي موجودة في اماكن معينة ويكون موجودة في بلدان معينه. نعرف اللي عندك قرارات وزارية لتعديل قطاع الصحة بالنسبة للجهات، لكن هذا كافي ولا هي البدايه؟ فين في هذا الكل، في هالميزانيه اللي نقصت par rapport à l'année dernière؟ في نعرف اللي فما قروض زاده، كيفاش باش نخلصوهم هذوك وكيفاش باش يقع الخلاص نتاعهم؟ ايضا فما هبات قاعدة تجينا من بعض الدول، فما مستشفيات قاعدة تتبنى، ونعرف هذا مش من عندك انت فقط، ايضا حتى اللي سبقوك وتحدثوا عليهم، لكن اليوم المستشفيات اللي موجودة هي في عندها مشاكل. مش معناها كي نزيدوا مستشفيات اخرى باش تكون اكثر المشاكل. هل حلينا المشاكل اللي موجودة اليوم في القطاع حتى نجموا نستثمروا في هذا القطاع؟ مازلت ما حكيتش على القطاع الخاص والعام والعمل معه. هو طبعا وزارتنا تهتم بالقطاع الخاص وبالقطاع العام، معناها وقلب العملية الصحية ومركزها هو المريض، وهو الإنسان بصفة عامة كما يقول الفصل 38 من الدستور، مش فقط المواطن التونسي. احنا حتى إذا كان فما أجنبي موجود في تونس، من منطلقاتنا الحضارية والإنسانية. الدستور بتاعنا يلزم الدولة باش ولا يقيم على الدولة حق لكل إنسان موجود على تراب الجمهورية أن تعمل له الرعاية الصحية اللازمة. ولا أدل على ذلك من أنه منذ أسبوعين معناها مجموعة الأفارقة اللي غرقوا حتى خارج المياه الإقليمية التونسية، عندما طلبت منا السلطات الإيطالية أن نسعفوهم كان من منطلق إنساني. سيد رئيس الحكومة أعطى معناها الإذن باش تحركت وزارة الدفاع، وزارة الداخلية، وزارة الصحة، وزارة النقل، وقع قبول 16 هذوما وإنقاذ والحمد لله 15 منهم. وحتى الحالة اللي توفات قبل لا توصل المستشفى الحبيب بورقيبة بصفاقس. إذن احنا إذا كان هذا شيء نقوم به مع الأجانب فما بالك معناها مع مواطنينا، مع المواطن التونسي. الأولوية عندنا في الوزارة هو الصحة العمومية، والصحة العمومية هو عمل اجتماعي ما هوش اقتصادي. donc ماناش قاعدين مثلا بطريقة غير مباشرة هو عمل اقتصادي، على خاطر اذا كان انت اليوم تبري الناس، كي تبري عبد باش يخرج il va être productif. يعني هو المستشفى c'est vrai مش باش يدخل الفلوس، لكن هو باش يخلي المواطن يعاود يرجع بسرعة بعد ما يمرض للعمل وللانتاج هكا ولا لا؟ donc en quelque sorte on gagne de l'argent. وهو كذلك، وباش يعيش حياة هنيه وسعيدة ويكون في وضع مرتاح ويكون في وضعه حتى النفسي والعقلي والذهني في احسن الظروف. ونشتغلوا على الوقاية باش ما يمرضش، واذا كان مرض ال prise en charge لازم تكون سريعه، ونوفروا كل ما عندنا. والمجموعة الوطنية بكلها تشتغل باش توفر الدواء وباش تكون الطب وباش تبني المستشفيات بغاية ان نوفروا حياة افضل ومستوى نتاع جوده حياة ارقى لكل التونسيين. هي تريقلوا المستشفيات اللي عندنا ونقصوا لهم المديونيه اللي عندهم. فقط نكمل هذه. donc المستشفى العمومي والهيكل الصحي العمومي مش غايته انه يربح. وقت اللي نلقاو اليوم ticket modérateur بدينار و500 ونلقاوه ب 2500 ونلقاوه ب 4500، وفما معناها 20% من اللي يقصدوا المستشفيات العلاج نتاعهم مجاني، ومش نزيدوا ندخلوا العاطلين على العمل، العلاج مجاني. هنا منطلق اجتماعي ما هوش اقتصادي وربحي، لأن نقولوا العاطل على العمل من واجب الدولة توفر له شغل على الأقل، ما دام في انتظار أن يتوفر له شغل على الأقل فما حقوق أخرى تعطيهم له باش تحفظ له بها كرامته، ومنها العلاج. وهذا ماض فيه وماناش متراجعين فيه، واليد العاملة النشيطة تشتغل، ودولة تنحي من العظم كما قال السيد رئيس الجمهورية باش نعالجوا مواطنينا ونوفروا لهم خدمات صحية ونقربوا لهم الخدمات الصحية ونحسنوا من الخدمات الصحية، ويكون فما مساواة بين جميع المواطنين في ذلك، ونمشيو أكثر للجهات الداخلية ذات الأولوية. الميزانية شوية، احنا على كل حال هاكم ريتو قمنا بمجهودات خلال الأشهر الفارطة وعديد الاتفاقيات عقدناها باش نكملوا الناقص، وفما هبات خديناهم، فما قروض خديناهم بالتعاون مع وزارة التعاون الدولي. صورة تونس الجيدة اللي تخدم فيها الدبلوماسية التونسية سواء رئاسة الجمهورية ولا رئاسة الحكومة تخلي أن تونس مازال عندنا أصدقاء من أوروبا، من مؤسسات مالية في الخليج، في معناها أصدقاء تونس، المملكة العربية السعودية، البنك الإسلامي للتنمية، البنك الكويتي، الصندوق الكويتي للتنمية العربية، الاتحاد الأوروبي، معناها عديد الاتفاقيات والقروض، l'Agence française de développement، ال GIZ، عندنا ال Banque mondiale، ال Fonds mondial نفسه. واذا كان نسيت حاجه، قاعدين نكملوا. عندنا الحمد لله عديد الهبات والقروض زاد بشروط ميسرة وجيده بغاية ان نحسنوا الخدمات ونكملوا الناقص. ونجموا نشدوا طبتنا زاده، نجموا نحافظوا. نجيك النقطة هذيك. بالنسبة للمستشفيات اللي قاعدين نبنيو فيهم، هذه اول حاجه انتظارات التونسي ومطالب التونسي. هي mais ça fait souffrir d'autres. وموجودة في المخطط. ومرسمه في الميزانيه. يعني اليوم يقول وين نبنيو في مستشفى في تالا، نجم نفسروا له وين نبنيو في مستشفى. لا نبنيو ما باش تعمروا هيك المستشفى. لا نعمروه بالاختصاصات، déjà هما المستشفيات والمستشفيات. لا عندنا حلول هذه. أنا نجيك نقطة الاختصاصات بالنسبة للمستشفى نتاع تالا، بالعكس هذا من 2012 وتاخر اكثر من اللازم، واليوم ما فماش توازن في ولاية القصرين بين شمال الولاية وجنوب الولايه. مستشفى سبيبه زاد مش معناها مش يصير منه، مستشفى الدهماني مش نبنيو في باجه، مش نبنيو في جابس، مش نبنيو في قادرين ان نستثمروا في مستشفيات مش باش يكون عندها endettement، مش نبنيو في مكثر وقادرين طبعا. مش عندنا مستشفى متعدد الاختصاصات معناها في القيروان، عندنا معناها pôle نتاع pôle d'excellence نتاع cancer في بن عروس، عندنا مستشفى ضخم نتاع الام والطفل وقتها تو ينقص الضغط على مستشفى الاطفال بشير حمزه، عندنا تو قاعدين نفكروا باش نعملوا en attendant. هذا على المدى المتوسط هكا ولا؟ لا حتى على المدى القصير. حتى المدى القصير هذوما اللي نتحدث لك عليهم، الاشغال نتاعهم تبدا قبل نهاية 2018 وعلى اقصى تقدير الثلاثي الاول تاع 2019. معناها من هنا ل 2020 les projets هذوما مش يكونوا موجودين en différé، الميزانية نتاع les équipements نتاعهم موجوده. عندنا مستشفى ضخم زاد في صفاقس نتاع الامراض النفسية، في المستشفى نتاع جابس، لا عندنا ومش نبنيو ومش نزيدوا نوفروا للتوانسه معناها الهياكل الصحية في كل شبر من تراب الجمهورية، ومش نحاولوا باش نقلصوا من الفوارق بين معناها الولايات الداخلية وولايات الساحل، مش نسمحوا ايضا للقطاع الخاص انه يستثمر وانه يبني معناها المصحات، وانه معناها نوفروا زاد يلزم نعملوا واحد تاهيل للمصحات العمومية باش يكون فما معناها قدره على المنافسة مع القطاع الخاص، لان تونس نحبوها تكون وجهه نتاع خدمات صحية. هذا باش نجيو. اي ونحبوا نصدروا الخدمات الصحية الى الخارج. وبالنسبة للاطباء اللي قاعدين احنا قاعدين نصدروا في الاطباء، ماناش نصدروا، قاعدين يخرجوا بشكل ارادي، هما قاعدين يخرجوا بشكل ارادي واحنا مطلوبين. هاوش معناها نقص التصدير؟ ما هو التصدير اذا كان فما طلب فما مفخرة، هي مفخرة معناها احنا نهار اخر شكون باش يداوينا؟ هما الجزء الاخر اللي نتفخروا به. يعني نمشيو للبلدان المجاورة باش نمشيو نداويو؟ لا، احنا في تونس اليوم وغدوه مش يكون عندنا خدمات صحية احسن، وكيما نتفخروا بالكفاءات التونسية اللي مطلوبه من الخارج واللي مش تمشي تنور صوره تونس، ومش يكونوا سفراء لتونس في الخارج، ومش يحسنوا من مستوى كفاءتهم، وغدوه مش يدعموا معناها الناتج الداخلي الخام، ومش يرجعوا يستثمروا في تونس، ومش يرجعوا يخدموا في المساحات العمومية. et on est en train de réintégrer زاد فما اللي كملوا contrat وات نتاعهم ورجعوا ودخلوا. في نفس الوقت نتفخروا باللي متمسكين بتونس وبالبقاء في تونس. تحفزهم. اي طبعا، وتعزز ويطلعوا رابحين. يطلعوا رابحين في المخطط التنفيذي للاستراتيجية نتاعهم، يندموا على بقائهم في تونس ان شاء الله. المخطط التنفيذي للاستراتيجية تحدثت فيه على الطب الاستعجالي. اليوم نعم. فما 111 postes، نحلوا 134. ما يسالش نصلحوه. هاو ناقصين الاستعجالي نتاع شارل نيكول اليوم. اي هو يقعد يستنى 6 شهور باش يجيوه. لا قاعدين كيفاش عززت احنا on est en train de régler. اول الاتفاقية وقع مضاها نهار 30 جانفي مع الصندوق الكويتي للتنمية العربية. فما 17 قسم استعجالي مش يقع معناها التاهيل نتاعهم، مش يتحولوا الى اقسام استعجاليه في مستوى الامتياز l'excellence. وبالنسبة للانتدابات ولا فتح les postes نتاع في الاستعجالي، هذا بحسب الميزانية تاع الدولة. احنا نعرفوا تونس وامكانياتنا المالية. نتحدثوا على الحوكمة الرشيدة، في تقدير هذا هو مقاومة في تقديري السنة اخلالاته. اي في تقديري كان فما خطا سنة في عدد نتاع des postes تحلوا اكثر معناها من العدد الموجود، من العدد الموجود، وهذا خلى انه في بعض الاقسام فما نقص. في الواقع هو structure برك، ما فماش داعي باش نسميوها. mais on est en train de composer. مشكور السيد رئيس القسم، نشكره من موقعه هذا كما شكرته بشكل مباشر. ولكن احنا رانا عندنا خارطة صحية كاملة وقاعدين يشتغلوا معناها باكثر من جهدهم، والحمد لله معناها نقولوا احنا الخدمات الصحية موجودة في المستوى المطلوب للتونسيين، والتحسين ما عندوش حدود. طب الاختصاص. طب الاختصاص اليوم نعطيك chiffre. الرديف اليوم، الرديف ما فيهش اطباء اختصاص، مع العلم ان المستشفى فيه المعدات الكل. اتو نحسنوا هذا. احنا انطلقنا من اقصى النقاط. اليوم اقصى النقاط اللي هما تطاوين وتوزر، عملنا تحفيز وقبلي فما تحفيز اكبر من قفصه واكبر من قابس. واليوم اطباء الاختصاص à titre مثلا indicatif عندنا couverture de 98% في توزر اختصاصات، وعندنا le même chiffre 95 الى 96% في تطاوين. قفصه تحفيز اقل، on doit corriger ça. الاصلاح هذا عندنا عده صيغ، فما التعاقد هذا فاتحين فيه الباب، فما زاد اللي نجحوا في ال concours الاخر ومش تصير l'affectation نتاعها ومش تصلح معناها الوضعية نتاع الرديف وغيره. وممكن على مستوى التحفيز نتاع، لانه اليوم عندنا programme نتاع دعم الجهات ذات الاولوية مع الاتحاد الاوروبي ب 60 مليون دينار entre autres، مش يكون التحفيز من هذا النوع، ومش يكون فما معناها دعم لطب الاختصاص في الجهات ذات الاولوية. فما تطوع زاده نتحدث عليه، مشكورين عديد الاساتذة ورؤساء الاقسام وبشكل طوعي معناها ياخذوا en charge بعض معناها سواء التكوين والا الحضور والا ال garde ياخذوا في بعض المستشفيات الداخل. وعندنا زاده معناها خارطة مش نعملوا parrainage، معناها كل EPS وكل مستشفى جامعي مش ياخذ secteur كامل معناها من الخط الاول الى الخط الثاني يهتم به. وانا ناكد لك اللي الارقام مش تكون خلال 2018 نتاع تغطيه الجهات ذات الاولوية بطب الاختصاص مش تكون احسن بكثير مما كانت عليه في 2017، اللي هو نفسه شهد تحسن على السنوات اللي قبله. وبالتالي احنا dans la continuité عندنا اولوية للجهات الداخليه، نحبوا زاد نهتموا بالخط الاول ونحبوا ندعموا. نعرفوا عززتوا بالمراكز، المركز الوسيط، les centres intermédiaires اللي حطيت فيه des spécialistes اللي هما. وكذلك نحبوا ايضا انه معناها المختصين. سيد الوزير، هل ماكش قاعد تضعف في المستشفيات الكبرى par rapport à ça مع خروجهم وخروج الاطباء؟ هذايا وقتي en attendant ال thème الاخر انت مازلت ما جبتوش نتاع معناها رقمنه الخدمات الصحيه. احنا la télémédecine هذيا مش تخول لنا باش يكون فما تجميع للخبرات وللكفاءات الطبيه، ويقعد فما مستويات نتاع نقولوا احنا تدخل ربما حتى les techniciens يقوموا بها ولا les internes والا نتاع ال médecine générale. على سبيل المثال الراديو ممكن عن بعد يقع معناها التصوير ممكن يكون في جهة بعيدة ونجمعوا. تقريبا التدخل. اي، هذا احنا تو البرنامج هذا رانا متقدمين فيه كثيرا، لا متقدمين فيه كثيرا. احنا قبل fin 2018 مش يكون عندنا داخل المستشفيات الكبرى معناها مثلا les laboratoires الكل مش يوليو يخدموا à distance مع les services الاخرين. هذه مش نقوموا بها. ال télé-rendez-vous مش نعملوه، مش تولي تاخذ ال rendez-vous نتاعك من الجهة نتاعك، ما تقعدش تجي لتونس باش تاخذ ال rendez-vous نتاعك. وبالطريقه هذيك تنقص المحسوبيه وينقص معناها الفساد وينقص معناها سوء التصرف واحيانا سوء تقدير على حسن النيه. هذا في قداش وقت؟ هذايا احنا الهدف تاعنا سبتمبر، ولكن ان شاء الله قبل fin 2000 اللي متاكدين le 1 جانفي 2019 يولي rendez-vous à distance يقوم به اي مواطن فين ما كان هو، في المستشفى اللي يحب عليه، في القسم اللي يحب عليه، à distance يقوم بالشيء هذا. le dossier médical informatisé زاد هذا projet في افق 2020 زاد قاعدين احنا الان. توزيع الدواء كيف كيف بشكل آلي. أي donc النقاط اللي ذكرتهم الكل احنا ماشيين فيهم، ونقول لك اللي في افق 2020 مش يقع تجسيدهم كلهم. الوقت يزرب، عندي ثلاثة محاور. تفضل. الديون كيفاش باش يخلصوا؟ الديون هل قاعدين en cours؟ لا، بدينا. هذا شأن حكومي، معناها هذا ملف مهتم به السيد رئيس الحكومة لانه يهم على الاقل ثلاثة وزارات: وزارة الماليه، وزارة الشؤون الاجتماعيه، وزارة الصحه. والان مجلس الوزاري المضيق اللي انعقد نهار 6 نوفمبر 2017 خذا قرارات. بعد ذلك ما كانش فما التزام بها، عاودنا في مجلس وزراء. اللي مانيش حافظ تاريخه، أما في خلال شهر جانفي فما قرارات وقع اتخاذها، والآن بدات CNSS و CNRPS يسدوا في الديون نتاعهم لفائدة الكنام، والكنام بدات تخلص في ال pharmacie centrale وتخلص زاده في les EPS، وفما معناها 77 مليار، نعطيك حتى chiffre، كل شهر يخرجوا من الكنام يمشيوا لل pharmacie centrale، وجزء الأكبر يمشي للمؤسسات، مؤسسات الصحة العمومية في ميزانية الدولة، واخدين en charge احنا أيضا معناها ligne 2 و ligne 1. عندنا وزارة المالية عملت تسبقة أيضا لدعم معناها السير العملية دي باش ما يقعش نقولوا احنا توقف للنشاط، لأنه عديد المزودين وعديد المقاولين وقفوا أنشطتهم المدة السابقة، وكان سمعتوا هانم رجعوا الأنشطة نتاعهم واستأنفوا رغم أنه ما خذاوش كل الديون متخلدة بذمتهم، ومشكورين على هذا. والكنام معناها تعطت لها أيضا ضمانات من الدولة باش تعمل قرض لدى البنوك التونسية. هذا ماهوش حل جذري، ماهوش حل جذري. احنا عندنا برنامج باش نكثروا من les EPS، وفي هذايا نعطيو ربما ل les bons gestionnaires الفرصة انهم هما يعرفوا كيفاش يجاريوا الهياكل الصحية نتاعهم، وهذا متوفر على الاقل بالنسبة ل trois structures في الوقت الحالي. وقاعد موضوع المالية نتاع الهياكل الصحية العمومية هو شغل شاغل على مستوى الحكومه، لانه صحة المواطن هي اولوية بالنسبة لنا، دون ان نمسوا ticket modérateur، لان مش نواصلوا في الدور الاجتماعي نتاع الدولة، ومش نواصلوا في فلسفة الامان الاجتماعي اللي موجودة في القانون. ان شاء الله مجلس نواب الشعب يصادق عليه في اقرب. ان شاء الله. مازال لنا 5 دقائق فقط. المعطلين عن العمل والحق في الصحه، شكون باش يتلهي بهم؟ الدوله. اي الدوله، ايش معناها؟ معناها وزارة الصحة ولا الشؤون الاجتماعية؟ وزارة التشغيل تضبط القائمه، وزارة الشؤون الاجتماعية تعطيهم البطاقة نتاع العلاج، وزارة الصحة تقوم بعلاج. وقتاش يبدا العمل به؟ le 1er avril. بالطبيعة احنا كوزارة صحة جاهزين نهار 1 افريل باش كل عاطل على العمل يستظهر بالبطاقة نتاعو، معناها يتمتع بكل الخدمات الصحية في les structures sanitaires الكل. قبل هذا مطلوب باش وزارة الشؤون الاجتماعية ووزارة التشغيل تقوم بالعمل نتاعها. وعلى كل حال احنا كحكومة ملتزمين جميعا، مانيش هنا نقسم في les départements، ملتزمين جميعا بال date نتاع 1 افريل. هجرة الكفاءات، كيفاش ولادنا تخليهم بحذانا؟ les chefs de service اليوم مع النقص اللي موجود في الاطباء اللي يساعدوا فيهم باش يخرجوا يخليوا وراه. احنا ما نحبوش نقولوا احنا كيفاش تحفزهم؟ كيفاش تحفز الخبرات اللي عندنا؟ انت صحيح. والتكوين زاد سيد الوزير، معناها هما هوني يكونوا في جيل جاي بعدهم. انا قلت لك شكون باش يداوينا احنا من بعد معناها. انت استعملت العبارة اللازمة، استعملت العبارة المناسبه، هو تحفيزهم. احنا نحبوا نردوا تونس attractive لهؤلاء ابنائنا وبناتنا. اليوم اذا كان يختاروا انهم يخرجوا، ما نحبوش نتعسفوا عليهم ونمنعوهم من الخروج، من حقهم باش يخرجوا. اما الدولة صرفت عليهم وقراتهم وفلوس مشات. احنا على كل حال دولة قانون ودولة مؤسسات. اليوم القانون التونسي لا يمنع ذلك. فما تجارب اخرى ربما في يوم ما. يعني تستثمر في بشر ويمشي عليك ويخليك. احنا فما في بلدان معناها عندها نفس الظروف نتاعنا يفرضوا 3 سنوات من العمل قبل ما تخرج. هذه ما جابتش نجاعه. فما في بلدان اخرى يفرضوا عندنا نحن نقصد. اي، فما في بلدان اخرى يفرضوا سنتين من العمل في الجهات الداخلية قبل لا تاخذ حقك حتى في العمل في العاصمه. فما في بلدان اخرى يفرضوا معناها الخدمة المدنية مده سنة كامله، ومش فقط على الاطباء ولكن على كل إذا القطاعات. تحكي فيه وتجرب على تونس، لكن احنا على كل حال، لا لا لواه ممكن. انا قلت فرض، معناها ماذا بهم طوعا يمشيوا، ماذا بهم. وكذلك احنا الان مع وزارة الدفاع وبمبادره من السيد وزير الدفاع قاعدين نفكروا في مسالة الخدمة المدنيه، لان هي على كل حال مفخرة للتونسي، ما يش une contrainte، ما يش معناها une واحد un freinage. كل تونسي يتمنى أنه يعمل سنة من الخدمة المدنية، وممكن يقع التعميم هذا على عديد القطاعات. وعلى كل حال. وزارة الدفاع الآن بصدد إنهاء النظر في المشروع هذا، وأعطت لعديد الجهات باش تعطي رأيها. ووزارة الصحة موافقة على أنه التمشي هذا يقع الخوض فيه على مستوى وطني، ما يهمش فقط الأطباء وننظروا فيه، ولكن إلى حد الآن الأطباء قاعدين يقوموا بالخدمة المدنية ويقعدوا معناها سنة كاملة على ذمة الخدمة المدنية. قطاعات أخرى مش قاعدة تقوم بالشيء هذا. الحل أن نردوا تونس، أن نحفزوهم باش يقعدوا في تونس، نردوا تونس attractive في ظروف العمل، في معناها الجراية متاعهم، في التحفيز اللي يقع لهم بشكل مادي، اللي يخدم أكثر يخلص أكثر، ممكن يولي فما خلاص بال acte، ممكن يكون فما معناها خلاص ويقعد في المستشفى. علاش يخرج من المستشفى باش يعمل l'activité complémentaire نتاعو؟ يعني علاش ما يقعدش في وسط المستشفى؟ احنا على كل حال في المستشفى ويتقويوا في هذا موضوع على روحه. ولكن التعامل بين القطاع العام والخاص راهو مطلوب. ما يلزمش يكون فما معناها نقولوا احنا حاجز بين القطاع العام والخاص. ما يسالش وقت اللي معناها ال médecin تاع santé publique يمشي يخدم في ال privé، والعكس زاد، حتى العكس علاش ما نفكروش فيه؟ نتاع ال privé يجي لل public. اذا كان نعملوا symbiose بين ال privé وال public راهو فايده لصالح ال pathologie، وفايده لصالح البلاد، وفايده لصالح الجانب البحث العلمي والتجديد والامتياز في خدماتنا، لانه التحديات اليوم القائمة، ولانه معناها نقولوا احنا استحقاقات الاجيال القادمة اكثر بكثير من الحاضر. الجانب الوقائي ما حكيناش عليه، راهو عندنا في برنامج كبير، نعرف عندك في برنامج كبير وكنا تحدثنا عليه، لكن نقطة أخيرة باش نوفى بها اليوم، الأطباء هذوما اللي لازمنا نخليهم يكونوا موجودين عندنا. مشى السؤال الأخير نرجع له، نوفلك بالتصدير وتصدير الخدمات. تيان هاو جاني سؤال. اليوم المواطن يقاسي من القطاع الخاص، فما مشكلة صارت أخينا الأسبوع الماضي، كيفاش تعاملتوا معها وقانون المسؤولية الطبية بعجالة سيدي الوزير؟ احنا قانون المسؤولية الطبية أحلناه على رئاسة الحكومة بغاية أنه يقع المصادقة عليه ومن ثم إحالته إلى مجلس نواب الشعب. و on est à l'écoute زاد معناها عاد خاطر عطينا للهياكل معناها ذات الصلة. هل فما تجاوزات اللي قاعدة تصير ولازم اليوم نقفوا عندها؟ طبعا احنا بما انك تحكي على تصدير الخدمات ونحكيوا على تصدير احنا معناها ذكرت انت من بكري مسالة اذا كان فما des médicaments ادويات تدور في تونس وفي des lots، هذا فما تنسيق كبير مع وزارة الداخلية، وفما تنسيق كبير مع وزارة الدفاع احيانا، سواء ما يتعلق بالتهريب معناها التفقديه الصيدلانيه قاعدة تشتغل والتفقديه الطبية قاعدة تشتغل، هذا شيء نقاوموا فيه. الاخطاء معناها ولا سوء المعاملة ولا تجاوزات، هذه مسالة قاعدين نراقبوا فيها، و les inspections تاعنا كيما يمشيوا للقطاع الخاص يمشيوا ايضا للقطاع العام. وزاد قاعدين نسمعوا ومشكور الاعلام حتى من وسائل الاعلام ولا نقولوا احنا بالوسائل الخاصة احيانا، في كل مرة فما حاله انسانيه ولا فما وضعية ممكن ولا فما تجاوز ولا فما وضعية نتدخلوا فيها، راهو on est à l'écoute وقاعدين نتفاعلوا مع هذا بشكل ايجابي. سيد الوزير وصلنا لنهاية الحلقة، message قصير للاطباء المضربين بدينا به في اول الحلقة ونوفيو به، شنو تقول لهم سيد الوزير حتى ال colère نتاعهم تنقص وحتى يرجعوا للعمل نتاعهم؟ احنا العلاقة معاهم راهي ما زالت جيدة حتى وهما والحوار مفتوح، والحوار مفتوح وسيتواصل، ومطالبهم الكل مش يقع الاستجابة لها. يعرفوا هما فما حاجات ساعات تاخذ وقت، يعذرونا ونعذروهم، وما فما كان الحوار هو اللي وصل النتيجة. شكرا جزيلا لك سيد الوزير عماد الحمامي على هذه التوضيحات اللي قدمتها، بالتوفيق. ونعرف اللي في شهر مارس فما Health Expo، فما 3 وزراء باش يكونوا موجودين، فما تعامل ما بين تونس وافريقيا، يلزم التعزيز في هذا العمل حتى بالنسبة للتكوين، هما قاعدين يجيو بحذانا، ويمكن هذا باش يكون موضوع الحلقة المقبلة ان شاء الله، تكون سيادتك كذلك بها على علم. شكرا جزيلا لك على قبولك الدعوة وحضورك معنا، هكا نكون وصلنا لنهاية حلقتنا، الى اللقاء.